بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. سنقوم بإضاءة هذه المجموعة من الليد اللي كتكون من 9. بسطة هذه البطارية صغيرة من فئة 1.5. نتمنى تعجبكم هذه الفكرة بسيطة، اللي هي فعلا بسيطة كثير، وأي واحد فيكم ممكن يصوب مثل هذا الجهاز البسيط. تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سنقوم بإضاءة هذه المجموعة من الليد اللي كتكون من 9. بسطة هذه البطارية صغيرة من فئة 1.5. نتمنى تعجبكم هذه الفكرة بسيطة، اللي هي فعلا بسيطة كثير، وأي واحد فيكم ممكن يصوب مثل هذا الجهاز البسيط. تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سنقوم بإضاءة هذه المجموعة من الليد اللي كتكون من 9. بسطة هذه البطارية صغيرة من فئة 1.5. نتمنى تعجبكم هذه الفكرة بسيطة، اللي هي فعلا بسيطة كثير، وأي واحد فيكم ممكن يصوب مثل هذا الجهاز البسيط. تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سنقوم بإضاءة هذه المجموعة من الليد اللي كتكون من 9. بسطة هذه البطارية صغيرة من فئة 1.5.
نتمنى تعجبكم هاد الفكرة بسيطة، اللي هي فعلا بسيطة كتير، وأي واحد فيكم ممكن يصوب مثل هاد الجهاز البسيط. تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سنقوم بإضاءة هاد المجموعة من الليد اللي كتكون من 9 بسطة هاد البطارية الصغيرة من فئة 1.5. نتمنى تعجبكم هاد الفكرة بسيطة، اللي هي فعلا بسيطة كتير، وأي واحد فيكم ممكن يصوب مثل هاد الجهاز البسيط. تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.